جمعة مباركة يا البنات. على بالي راني مخطيه، بصح الله غالب، راني ندير في مشروعي اللي كنت نديرو مع الاول وبطلته، اني ندير دورات في داري يعني تاع المعجنات، رايحة نبداهم، على بها راني نتوخر عليكم. قبل ما نبداو نصلوا ونسلموا على الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. اليوم درت شخشوخه الظفر، حبيت نشارككم فطوري تاع نهار الجمعة. اشريت شخشوخه وجبت غسلتها كيما راكو تشوفوا هكذا، شمختها مليح ومن بعد قطرتها يعني في ال récipient ونحيت كاع هذاك الماء، كاشي غبرة كاشي اي حاجة، الواحد ما على بالوش كيفاش خدموها. هكذا نحيت كاع هذاك الماء ونحطها ونخليها تشرب كما كنتو تشوفوا يا حبابي. ما تزعفوش مني، الله غالب، عباكم واحد وحده ويوجد يطيح وينوض، والله ما يكفيني الوقت. ادعوا لي برك بالتوفيق. هذا مكان، ها هي ليك خليتها تشرب. شوفوا، جبت لكم طريقه جديدة كيفاش ديروا المرقه، راح تجيكم ماشي مرقه، راح يجيكم عسل. شوفوا البصل والطوماطيش ودرت السمن ودرت الثوم. راكو تشوفوا البصل والطوماطيش خليتهم حبات هكاك، زدت لها طوماطيش نتاع الباطا وزدت لها الحار اللي خدمته في ال live، درت الملح والتوابل دوك نكتبهم لكم. درت نص كاس تاع الماء وحطيتها تتقلى. رجعت لهذيك الشخشوخة الظفر، شوفوا كيفاش لقيتها شربت يعني تاع السميد هايلة بالبزاف. درت لها شوية نتاع الزيت باش نروح نفورها. شوفوا، كان تجربوا هذيك المرقه، صدقوني تاع شخشوخه ولا طعام احمر، ما شكيش راح تشبعوها. قد ما ديروا يعني تاكلي تحوسي تزيدي تاكلي منها. حطيتها تقلات مليح، شوفوا كيفاش راهي تتقلى. انا درت لها غير morceau واحد تاع الدجاج، يعني ماشي شرط نديرو بزاف، واللي عنده بزاف وجايين ضياف يدير بصحته. درت انايا الحميصه خاطر تاعي كانت في congélateur وماشي طايبه. هاوليك راني مرقتها وخزرو مرقتها ورايحه نخليها تطيب. ها هي ليك، شوفوا هذيك الشخشوخه كي شربت مليح، راني رايحة نفورها على المرقه. شوفوا مليح وركزوا معايا يا البنات. وجات واحد الشخشوخه تاع الظفر ما تتشبعش. راكو تشوفوا راني ندير حفره في الوسط، علاش؟ باش بالخف تفور لي، ماشي نخلي تحتاني يفور والفوقاني يتعجن. جبت كي بعد ما فارت جبت هذاك الكسكاس وفرغته في الجفنه. ها هو ليك كيما كنتو تشوفوا، اخزروا، يعني جات حبه ما هي لاصقه في خوتها، جات كيما نقولوا حنا مزربعه. شوفوا واش درت، رحت جبت الوجه نتاع هذيك المرقه باش ما نروحش نشمخها بالماء، حبيت نشمخها بالمرقه باش تجيني بنينه. ها هو ليك يا البنات، كيما على بالكم واللي ما يعرفنيش نعرف بنفسي، انا من زماني نعلم الحلوى التقليدية، نعلم الخبز وانواعه، المعجنات، هذا مسمن، يعني كامل من زماني نعلمهم. من بعد واحد 4 سنين ولا 5 سنين حبست، ودوكا ان شاء الله عولت نرجع. نخليها تشرب هذيك الشخشوخه. من بعد شوفوا جبت هذاك البصل والطوماطيش، هذوك الحبات فرغت عليهم شوية مرقه، وشوفوا كيفاش راني نميكسي فيهم، راح يبدلوكم كاع البنه نتاع اللي موالفين تاكلوها. من بعد رجعت فرغتها في هذيك المرقه. شوفوا هذيك الشخشوخه كيفاش راهي دوكا، رايحة نديرها في الطنيجره. ولا غير عييت، راهي قريب 11 تاع الليل ولا 10 راهي، صافي عييت ما قدرتش. قلت والله غير ما نخلي حباباتي، لازم نطلع عليهم. كيما راكو تشوفوا راني رايحة ندير لها المرقه ونجمرها فوق الفرنو. هاي ليك رايحة نجمرها، وانا ما درتش كاع la quantité كامل، درت قيس ما يفطروا، وفي العشاء رايحة نزيد نجمر لهم شويه. علاش راني ندير هكذا؟ باش ما نصيبهاش شربت لي ومن بعد تيك ندير لها كاع المرقه. جمروها يا البنات بشويه، ديروا قسم الفطور وقسم العشاء. صدقوني جات واحد الشخشوخه الظفر ما نقولكمش بنينه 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 كي العسل. نرحب بضيافي اللي جدد ونقول لهم مرحبا بكم. الدار داركم وانا ضيفه عندكم. ونسلم ونقول لحبابي ربي يخليكم، وربي يخليكم تاج فوق الرصان. بعدما جمرتها رميت لها morceau زبدة، ماشي margarine، morceau زبدة. بعد ما تجمرت هاي ليك راني نسربي فيها في التبسي. درتها كيما بكري كنا نزوقوها بالحميصه، يعني درت لهم طبق تقليدي في الطبسي تاع الميمه الله يرحمها. حبيت نتفكر هذوك الايامات كي كنا صغار. هاي لك يا البنات، شوفوا شحال جات بنينه، جات مرقتها ثقيلة، ما راهيش كيما نقولوا حنايا لاصقه في بعضها، جات مزربعه، جات واش نقول لكم هايلة هايلة بزاف. سلام.